السلام عليكم بنات. اليوم غنقدم لكم بسيطلات اللي كيجيو زوينين بحشوه اقتصاديه. ممكن ديروا عوض الكفتة الدجاج، يمكن لكم طيبوهم ولا تحتفظوا بهم congélateur، من بعد غير تجبدوهم وتسخنوهم. كما يمكن لكم تحتفظوا بهم ما محمرينش ومن بعد طيبوهم. بالنسبة للمكونات عندنا البورو او البصله خضاريه، نديرها في المقيله تشحر وغنضيف عليها واحد القليل ديال الكفتة. غنضيف هنا بالنسبة للعطريه عندنا الكمون، ابزار، سكينجبير، تحميره، واحد الطريف ديال الحامض مصير، بالاضافة للهريسه. بالنسبة للعطريه البنات غادي نخليها لكم في الوصف. بالنسبة لهنا خديت شعرية الصينية، كبيت عليها الماء طايب وخليتها حتى طلقت راسها وليت قطعتها. هنايا غنعمرهم انا بالتريد، ممكن ديروا الورقة البسطيله كما يمكن لكم ديروا ورقة الفيلو. هنا البنات كنحطهم وكنجمع كاع جناب الوسط، ما كندهنهم لا بيض لا طحين لا حتى حاجة، وكتعاودوا تدوبلوا الورقة، يعني تجيبوا ورقة اخرى تحطوها من الجهة الاخرى وتقلبوها وتعاودوا طويوها من اللور، كتجي زوينة. كديروهم في صينية، كما يمكن لكم طويوهم غير طويه وحده الا كان عندكم التريد كبير اولا الورقة كبيرة، ديروهم في صينية دخلوهم في الفران يطيبوا شوية. غتبداو تدهنوهم بالخليط ديال التحميره مع الهريسه والزيت. من الاحسن ما ديروش الزبدة باش الا كانوا باردين يمكن لهم يتكلوا باردين، لان الزبدة فاش كتبرد كتجي بحال مجبنه في البسيطلات ديالنا، كيجيو غزالين البنات. جربوهم ما غاديش تندموا.